السلام الدراري صافا بخير. هاد الاغنيه ديال ليني كرافيتس تيقول ليه we are here to love we are not here to judge. ما قالش بزاف لي بيدات ما كاملاش ميم ان مليون دو في. سي بيزار مي بون يعني بيزار. اليوم يوم تاريخي. علاش يوم تاريخي؟ حيت اول قلت لكم ديك النهار اللي بغاني نجاوب على شي كيستيون اورجونت صيفط ليا 1 يورو في كومون دير في باي بول باش نعاونو لاشين. بون ناوي نتقدا شي لعيبات باش قاعدة السيت ابس ديال لاشين يكون مزيان. دوكو صيفط ليا السيد 1 اورو مسيو ايوب ادريسي. تصفوا عليه. شكرا اخي ايوب. ما ميم سي وصلتني كو 60 سنتيم، وصلتني 6 دراهم حيت جو بونس باي بول داو شي 4 دراهم ديال الخير، مي سي با غاف. المهم هو المبادرة والعزة الساط. دونك قلتي لي السلام اخويا، شكرا حيت جاوبتيني. بغيت غير نعرف واش الدومين ديال اس اي جي يعني سيستم دانفورماسيون جيوغرافيك واش مطلوب في فرنسا. دونك اس اي جي دونك الناس اللي ما تعرفوش هو لي سيستم دانفورماسيون جيوغرافيك ولا جيوسباسيال اللي كيقوموا بالتريتمون ديال لي كارت ولا تيديروا تريتمون ديال لانفورماسيون جيوغرافيك. باغ اكزومبل ويز، واش بونس كاين ويز في المغرب بحال جوجل مابس. ويز كاين ويز بصح هو راني بحال عايشين ويز كاين في المغرب. سو بحال ويز باغ اكزومبل منين تيقول لك كوم كوا دوز من هاد الطريق وما تدوش من هاد الطريق، دونك تيدير ان تريتمون ديال لي دوني ديال لانفورماسيون اللي عنده. جونغ كاين كسيده ولا كاين بزاف الطوموبيلات ولا دونك الا كانوا بزاف الطوموبيلات تيدير واحد ان تريتمون. دونك واش كسيده واش باغ اكزومبل تكون غادي تيقول لك بارفوا حدايا راه شي راه طوموبيله واقفه في لوطوروت دونك في اتونسيون. دونك با مال دو فوا دونك تيكون تريتمون ديال لانفورماسيون جيوغرافيك. باغ اكزومبل عاوتاني شي با تيكون ملي تيكون شي زلزال في شي قنت، دونك خصنا نطيطيو لانفورماسيون جيوغرافيك باش نعرفوا واش لي زيليكوبتير ولا دونك يقدروا ينزلوا باش يعاونوا الناس. دونك vous voyez donc il y a pas mal de choses comme ça qui sont utiles في هذا المجال. كومون دير باش زعما اللي معروفين في الحياه اليوميه ديالنا. Et donc les langages اللي كنخدموا بهم donc c'est du Python, du JavaScript, donc les langages معروفين بزاف C++ ou C R حتى هو. Donc c'est du traitement ديال big data. Donc pour être clair. دونك سولتيني واش مطلوبه في فرنسا. سواء بغيت نقول لك واش مطلوبه في فرنسا دونك هاد لا كيسيون دونك هاد لا كيسيون شويه كتجيني في شكل واش مطلوبه في فرنسا. نورمالمون غتكون مطلوبه في فرنسا اكثر من المغرب حيت فرنسا سي ان بيي بلو ديناميك كو المغرب بزاف د الحوايج. دونك هادشي حاجه معروفه حيت سي لا سيزيام ريشيس مونديال. ميم في حوايج نسحبوا راسنا حنا راه بحال باغ اكزومبل التوريزم في فرنسا راه كومون دير هو النمبر 1 في التوريزم في العالم. بحال في شكال ما تصوراش ماشي كتصوراش ولكن ما كتقولش ان فرنسا هي النمبر 1 تاع لي توريست يجيو في العالم. دونك يمكن لك تمشي غير سور جوجل ودير سيغ اوف دومبلوا. انا اش لاحظت انهم تيخدموا هنا في فرنسا كاين بزاف لوفر دومبلوا ديال بور الناس اللي خدامين في سيغ. دونك سي سورتو في سيج بلوتو سورتو في الدومين ديال التيليكوم. داكوغ. دونك هنا منين باغ اكزومبل حيت كاين واحد باغي يبدلو باغ اكزومبل اورانج فري بويك باغ اكزومبل
c'est des opérateurs télécommunications فرنسا. اورانج كاين في المغرب، بويك كاينه في فرنسا. Euh, par exemple, باش يديروا leur réseau de fibre optique. دونك ضروري من بزاف الناس اللي تيخدموا هذا الشيء ديال السيك، دونك باش يديروا تريتمون ديال لا كارت، دونك باش يانستاليو لو ريزو. دونك هذا الشيء لاحظت باغ اكزومبل، هذا الشيء غير هنا لي زوفر دومبلوا دونك partout pour une date par exemple juste hier. Donc hier il n'y a pas d'offre d'emploi, mais par exemple pour 3 jours il y a pas mal d'offres d'emploi quand même. Je sais pas si vous voyez ça, mais là, درت غير SIG FTTH. Donc, FTTH, ça veut dire fibre optique. Chargé d'études SIG, chargé d'études. On a La Rochelle, Saint-Denis. Donc, on a La Rochelle, في الغرب ديال فرنسا. Saint-Denis à Paris. Ingénieur géomaticien, FTTH, Suez. Donc, Fresnes. Donc, Orange. Il y a téléchargé d'études chez Orange. Finachi, donc Gaspécheville, Saint-Denis. Aucun bzaf les entreprises c'est de là-dessus quand même. Orange, Tiberi, Bouygues Construction, donc Bouygues Tiaroma, qui me télécom. Donc il y a pas mal, je 3 jours, donc après il y a une semaine à un mois, donc ça va. Donc نقولوا ان كاين pas mal d'opportunités باش الانسان يخدم في هذا الدومين هنا في فرنسا. Ça وصلت. Donc je pense avoir, comment dire, répondu clairement à ta question. Donc إذا عندك شي استفسار ولا بغيتي شي حاجة أكتر، عاود راك عارف الميل تاعي، دونك حط ليا اون كاستيون اخرى و ونقدر دونك نجاوب عليها. اوكي، يلا باي، بيس، الله.